نهاية الأمسية مع فقرة موسيقية تالية. أما الآن تعددت ألقابه لكن الجوهر واحد، تنوعت مشاغله لكن الاستهداف واحد، هو الدكتور والبروفيسور والأستاذ الجامعي والشاعر والأديب والباحث والمؤرخ والناقد والمفكر والمثقف والمحلل والمؤلف، لكنه في كل هذا وذاك أمين سر اللغة العربية وحامي حماها والمدافع الشرس عن حياضها في وجه من تسول له نفسه اختراق حواجزها بغير حق واللعب بنارها من غير دراية. يقترب من الثمانين بخطى جريئة حاملاً فوق هامته السامقة إرثاً ثقافياً وفكرياً مثقلاً بهموم اللغة والمسار الإبداعي العربي، ودز زينتان أو أكثر من المؤلفات التي توزعت بين الشعر والقصة والنقد الأدبي. أول مولود له كان ديوان عودة الطيور المهاجرة سنة 1970 بين النجف حيث ولد سنة 1941 والغربة حيث يقيم منذ غادر العراق. عمر طويل وشاق حفر لنفسه فيه مكانة مميزة في عالم الفكر والأدب، محافظاً على نبتة راسخة في ثنايا الروح هي الوطن، حتى لو تهيأ له أنه خسره كما قال: خسرت الوطن حين اغتربت فجعلت الإبداع وطني البديل. يا صاحبي يا صاحبي، قد برى من عمرنا السفر، حط الرحال وهات الشعر نعتصر. يا صاحبي قد برى من عمرنا السفر، حط الرحال وهات الشعر نعتصر. ما الشعر إلا غوًا، ما الشعر إلا غوًا، إن جئت تطلبه تاه الفؤاد وزاغ الفكر والبصر. كأنه جذوة في كف حامله فيقطر الشهد من جنبيه، والمطر كأنه السيف بتار الهوى شبق، كأنه الريح لا تبقي ولا تذر، كأنه قبلة تهني لعاشقها، كأنه صبوة ينأى بها العمر، كأنه قبلة ما خاب واردها، كأنه المجد إذ يسمو ويستعر. الشعر كرم حلا في كف قاطفه، الشعر كرم حلا في كف قاطفه، ومن خوابيه يستسقي من انتظروا. فيا عبد الإله، يا عبد الإله، إننا ممن ينتظرون، انهض فالمنبر لك. يا سادة الكرام، رحبوا معي بالشاعر الدكتور عبد الناصر. السلام عليكم، وأعني السلام عليكن. أنا اخترت قصائد ونويت أن أقرأها للعاشقات فقط، للعشاق فقط، وإياكم أن تسيئوا الظن بي، فنحن عشاق الوطن
عاشقات الجيران، عاشقات الحياة، عشاق الخير. إذن العشق هو الوجه الآخر للحياة. لن نسيء لغتسابه الذهب. أيها السادة، في هذا البيت أقول: ما غربتي وطن أغادره. هاي مو غربة. ما غربتي وطن أغادره، بل غربتي وطن يغادرني. الله. ما غربتي وطن أغادره، بل غربتي وطن يغادرني. لقطات من قصائد هي مثل صور لحياتي، كما تفضل صديقي سعادة السفير الشاعر علي عجبي. يعني أنا رجل أطرق باب الثمانين، وهذه القصائد صور لي في يوم ما، في زمن ما، قد تشبهني قد لا تشبهني، بس هي قصائدي. الغجري: الليل يومئ لي بالريح والمطر، الليل يومئ لي بالريح والمطر، فما تخبئ للآتين يا وتري. الدرب أقفر والأصوات نائمة، وأنت تلهث بين الوعد والسهر. إن كنت آمل وصل فهي سابحة في الغيم، تبحث عن دنيا بلا وطن. في وجهها طفلة، في قدها امرأة تعابث الشوق مرميا على الضجر. حتى أطل عليها زائر نهم في ذات ليل، فنادت إنه قمري. مشت إليه صبابات مجرحة، وزهرد العمر يا أفراح ينهمري. الوعد جاء فغنى الرقص في جسدي، إلى الجحيم عذاباتي ومدكري. أيها السادة، وكان ما كان مما نشرت، وكان ما كان أن عصفورة وهبت جناحها الغض للقيا ولم تطر، وسمر الزائر الحوذي رغبته. وكان ما كان إبحار بلا سفر. الحب، ذيك المرة تذكر على السندي ووقع الميكروفون. الحب أية دنيا في محارقها يخضر جذر، ويجري الماء في الحجر. الحب أية دنيا في محارقها يخضر جذر، ويجري النزغ في الحجر. به البراءة تكوى وهي راضية، ويلتقي المتعب المنكود بالبطر.
الليل يطرق شباكي ويغمزني. لا قلب عندي، فاذهب أيها الغجر. لا قلب عندي، فاذهب أيها الغجر. هاي في بعض الأشواق هذه غنيت وطويلة وبالأخير منعت. طائر تم أسطورة يطير مرة واحدة ويموت، مرة خرجت الأستاذ إباء إسماعيل في الاتحاد الديمقراطي حينما كرنت ومؤمن مسجلة بصوتها: يا طائر التم، ذكرت يا طائر التم سلم على بغداد، قل لابنة العم إن الفتى قد عاد منطفئ الحلم بطلقة الصياد، واحمل لها همي للحظة الميلاد. يا طائر تمي، يا طائر تمي سلم على البصرة، قل لابنة العم لا ترخص العبرة، إن الفتى النشمي وفى لها نذرة، في الحرب والسلم لن يهنأ الأوغاد. يا طائر تمي سلم على بغداد. هذه قصيدة الشوق كتبتها في مدينتي أقول لها وقد ثقل الغياب، أقول لها وقد ثقل الغياب، سلام الله أيتها القباب، أقول لها وقد ثقل الغياب، سلام الله أيتها الهضاب، سلام الله يا أهلي وفصلي ونخلي، سلام الشوق مأوانا اغتراب، فغادرنا على عجل شباب. أنا ابن مدينة نبغت علوا وجعجع عن أعاليها الشهاب، أنا ابن مدينة عبق ثراها، وكل دعاء زائرها مجاب، أنا ابن مدينة الشهداء، أنا ابن مدينة الشهداء، فاسأل ثراها يأتي من دمنا الجواب، أنا ابن مدينة الكرار حسبي
إذا ما سامني دهر انتساب. أنا ابن مدينة الآلاء حتى ليشفي سقم زائرها التراب. أنا ابن مدينة الآلاء حتى ليشفي سقم زائرها التراب. هذه شوية بها دغدغة. ضاع شعري أو ضاع عمري، اختار. ضاع شعري ما بين سعدة وليلى. أظن الدكتور نسيب أول مرة يسمعني. ضاع شعري ما بين سعدة وليلى، وجفاني الخلان والعمر ولى، وأنا لست جندلا أو حديدا، فسباني الجمال غنجا ودلا، والغواني الغانية طبعا تعرفون مش مثل ما نعرف، الغانية اللي الله خالقها جميلة تغتني بشكلها عن التجميل، هذا الغاني معنا. والغواني يغرين كل عنيد بعيون تريش بالكحل نبلة. والغواني هو في مؤامرة علي، خلوني بالأخير. والغواني يغرين كل عنيد برموش تريش بالكحل نبلة. هن شهد يا من تذوق شهدا ديف سما من الحلاوة أحلى. هن شهد يا من تمذق شهدا ديف سما من الحلاوة أحلى، والله العظيم. واللبيب الكبير ابن الثمانين، واللبيب الكبير عمرا وعلما كما يقول صديقي الدكتور علي عجمي، واللبيب الكبير علما وعمرا في خدور الحسان تلقاه طفلا. أيها العاتب اللجوج، أيها العاتب اللجوج ترفق، لا تلمني فلست أملك حلا. أنا أدري حسبي بأني أدري أن أمسي قد ضاع وهما وجهلا. يا إلهي يا إلهي دعني أعد لبلادي عند قبر الوصي قد طاب رملا، وشفيعي حبي لرهط نبي وانتسابي والفرع يتبع أصلا. وعذيري أني تغربت دهرا وابتليت الأقطار وعرا، وسهلا يا لشعري قد جاء دورك غني.
لوليد الزهراء والعيد هلا إنه المجتبى وصبط المفدى وأبوه الوصي قد عز مثلا يا ابن بنت النبي أي قصيد سوف يرقى إلى المقام المعلى أنت ريحانة النبي ومن لم يتق الله في جهادك ظلا يعني هذه شوية طول مجال ومن لم يتق الله في جهادك ظلا النبي يقول حسن وحسين إمامان إن خاما أو قعدا أحد الأئمة الكبار نور الله ثراهم يقول حسن قام حسين قام ويقصد النبي والحسن قعد لا الحسن لم يقعد اقرأوا تاريخ الحسن ستروه يستحق كلمة مظلوم أكثر من الحسين الحسن إنه ريحانة الرسول الرسولي ومن لم يتق الله في جهادك ظلا هذه القصيدة قالوا لي أنت يعني دواوينك وكذا قليل ما تكتب عن الحسين قليل ما تكتب عن الحسين قلت له والله إذا ما أكتب عن الحسين أفضل لأنه أنتم ترونه الحسين الحزين وأنا أراه الحسين السعيد فكيف يحصل؟ مع ذلك حييت شعراء الحسين في مروحي زهيدة بالحسان أتراني نسيت في الحزن شاني فكأني لم ألتقي ذات ليل شمس عشقي بصدري الولهان وكأني نسيت عشق الصبايا في شبابي وقد نسيت افتتاني إنها الغربة التي بددتنا شعراء الحسين ليت المعاني طوع أمري طوع أمري شعراء الحسين ليت المعاني طوع أمري حتى أصوغ بياني شعراء الحسين ماذا تركتم لمثيلي من القوافي الحساني كل معنى أبدعتموه جديدا بات أنشودة لكل زمان وإذا ثورة الحسين بلاغ تتبناه سائر الأديان وإذا ثورة الحسين وإذا ثورة الحسين انتصار وإذا ثورة الحسين انتصار لسمو الإنسان في الإنسان شعراء الحسين بورك شعر سختموه على هدى الرحمن شعراء الحسين أين حروفي من بلاغاتكم وأين مكاني المهم أنا أقرأ قصيدة الأخيرة وأجلس القصيدة يحبها واحد بيكم والله عذاب أوقف على رجلي يلا
هاي القصيدة يحبها قاسم ماضي وسجلها. قاعد قاسم؟ هلا وحبيبي. سألتني هاي آخر شيء آخر إزعاج وقت. سألتني ليلى، طبعا في ديوان ليلاوات عبد الإله الصائغ، سألتني ليلى بلذغة مكر وهي تهدي إلي نظرة طهر. سألتني وفي السؤال جواب وعسير علي هتك يا سري، لم جعلت الليل البهيم كتابا وأغانيك ثورة في حبري، لما تبدو ما بين سطر وسطر ساحر أنت موكل بالجفر. يا ابنة الليل لو تزورين كهفي حين أخلو وخمرتي كأس شعري، بنهاري بنهاري أريك شيخا عجوزا، بنهاري أريك شيخا عجوزا، وبليلي أريك مدي وجزري. بنهاري أريك شيخا عجوزا، وبليلي أريك مدي وجزري، من لقلبي إذا تلكأ شعري، وجراحي مخبآت بصدري، لم يخني شعري العنيد زمان الحب والوصل في الليالي الحمر، ولقد رافق الشعر الحميم جنوني يوم حفت أحلى الظباء بمهري. في شبابي شبكت أحلى الصبايا، في شبابي شبكت أحلى الصبايا، فكأني وفيت منهن نذري. في شبابي شبكت أحلى الصبايا، فكأني وفيت منهن نذري، وإذا ما سهرت أهنى بشعري، فهو بدري إذا جفاني بدري، بالقوافي أجفف الدمعة التانة وأخفي عن الشماتة ذعري. أهي ليلى أم هالة من فتون، أم تراها مسكونة بالسحر؟ شعرها المسك إذ يشاب بخمر، حف وجها حاك اللجين بجمري، وبعينين كالسماء صفاء وهما البحر. هل قرار لبحري وشفاه كالتين تغري بشيء وتطيش العقول من دون خمري، وشهدا من رضاب يبل رشفة ثغري بفتون وبالتي واللتيا. كف يا وهم عن رواية فكري، فالزمان استدار والعمر ولا، ومقام الأثير عندي قبري. أين
أين أهل الكرامة؟ سألني الدكتور علي عنهم. أين أهل الكرامة؟ بات حراماً أن أراهم أهلي بآخر عمري، والزمان الخؤون كافأ شيخاً بتجافٍ وطعنة من غدري كل أحلامي الجميل أزرت بالثمانين باغترابي وكسري، فالعراق العظيم بات مزادا لؤلي أمري لآمي، وأمري قسموه على مقاسي أناس سرقونا باسم العراق الحر. فغدا موطني وليمة أشلاء، فتأتي الذؤبان من كل قطري، كل سنخ أعطوه شلوا عزيزا إن بكل نصيبه أو بشطري. وإذا المدلجون ميسم شؤم بوجوه من الفضيحة غبري، وإذا القاتلون باتوا الضحايا واستباحوا من موطني كل شبري، وإذا الراقصون في كل عرس، وإذا الماتحون من كل بئر، والبهاليل بالديانة باتوا كوباء مستقتل مستشري، طلقاء باتوا الأئمة فينا أقضاء من السماء مستشري، تركوا أهلنا بشر زمان بين خوف وبين يأس، وفقري مستباح دين الهداية سرا، وبلادي مباحة في الجهل. الديانات والمذاهب عندي رمز عشقي، الديانات والمذاهب عندي رمز عشق ورمز سلم وخيري. ويك عبد الإله صبرا جميلا، إنما تكسب النعيم بصبري. اترك النفط والتي واللتي، ودع النفط ما يشاءون يجري. شكرا جزيلا.